بسم الله الرحمن الرحيم. نجاوب على السؤال 3A. عندنا تيقول لنا السؤال montrer les relations suivantes alpha sur xi qui est égal le dérivé partiel de pression par rapport à température volume constant. Au dérivé de alpha par rapport aux pressions est égal moins dérivé partiel ديال xi. وفي المعطيات عطاونا لنا القيم ديال الفا وبيتا وكسي، وهاد جوج العلاقات اللي كنا منطريناهم في السؤال الاول غادي نحتاجوهم في الاجابه على هاد السؤال. نحاولوا نخرجوا من الفا سور كسي ونوصلوا للديريفي بارسيل ديال بريسيون بارابور او تمبيراتور. عندنا الفا سور كسي، نعوضوا القيم ديال الفا وكسي تساوي واحد على في dérivé ديال volume par rapport à température pression constant. Oxy moins 1 sur V dérivé ديال volume عوضت القيم، نختزلو 1 sur V مع 1 sur V، توقع لينا هنا dérivé partiel ديال volume par rapport à température و moins dérivé ديال volume sur dérivé ديال volume température constant. و نخرجو هاد الديريفي ديال الفوليوم نطلعوها الفوق غتولي لنا المقلوب، بحال كما درنا نستعملو بحال هاد العلاقه، يعني بحال اللي عندنا هنايا موان ديريفي بارسيل ديال الفوليوم سور ديريفي بارابور تمبيراتور في 1 سور ديريفي بارسيل ديال الفوليوم بارابور بريسيون. نلقاو في الاخر هنا الموان، نقلبوها هنايا يولي الديريفي ديال بريسيون بارابور فوليوم، وما نساوش هنايا الموان. عندنا في من العلاقه الاولى اللي كنا مونطريناها نخرجوا الديريفي، نخرجوا هذا المجموع من هذه العلاقه. عندنا ديريفي ديال بريسيون تساوي موان زان ديريفي ديال الفوليوم والديريفي ديال بريسيون، نخرجوا هاد الديريفي ديال التمبيراتور للطرف الاخر تولي لنا الديريفي ديال بريسيون موان زان سور ديريفي، نكتبو هذا لتحت، وعندنا هنايا هاد الموان نضربو في الموان تولي هاد تولي زائد. اذا وهذا هو الفا سور كسي اللي كنا حسبنا في الاول، نعوضوه بالفا سور كسي اللي كيساوي واحد على ديريفي ديال التمبيراتور بارابور بريسيون فوليوم كونستون، ونستعملو هاد العلاقه. عندنا الحق نضربو في المقلوب اللي غادي تصبح لينا الديريفي ديال بريسيون بارابور تمبيراتور فوليوم كونستون. دونك alpha sur xi est égal dérivé partiel de pression par rapport aux températures volume constant. نجاوب على السؤال الجزء الثاني من السؤال 3A اللي تقول لنا الديريفي بارسيل ديال الفا خصنا نمونطريو بلي كتساوي موان الديريفي بارسيل ديال كسي. الاجابه غتكون على شكل ديفلوبون ديال لي كالكول بساط ديال الديريفي ديال الفا، نعوضو الفا بالقيمه ديالها ونلقاو واحد الريزولتا في الاخر ونقارنوها مع الريزولتا
ديال الكالكول الثاني اللي غادي نديرو ديال الديريفي بارسيال ديال كسي بارابور او تمبيراتور، ونشوفو ونحاولو تبان لينا هاد العلاقة. اول حاجة غادي نديرو غادي نعوضو الفا بالقيمة ديالها، عوضت القيمة ديال الفا كتساوي 1/في في الديريفي بارسيال ديال الفوليوم بارابور تمبيراتور، ونديرو الاشتقاق. في المرة الأولى غادي نشتقو 1 سور في ونخليو الديريفي بارسيال ديال الفوليوم بارابور تمبيراتور. في المرة الثانية غادي نخليو 1 سور في نخرجو ونديرو الديريفي بحال عندنا الاشتقاق ديال ا في بي كتساوي الاشتقاق ديال ا في بي نخليوه زائد الاشتقاق زائد ا في الاشتقاق ديال بي. هادشي اللي غادي نطبقو لهاد العلاقة. ان سور في نخرجو نديرو الاشتقاق ديال الفوليوم بارابور تمبيراتور. عندنا الا درنا الاشتقاق في هاد الحالة، الا درنا الاشتقاق ديال ان سور في بارابور بريسيون غادي تساوي لنا الصفر، هاد التيرم كامل غادي يمشي. وكذلك بالنسبة لهاد التيرم يعني غتساوي لنا الصفر، اللي ما غاديش هادشي اللي ما غاديش يمكن ماتيماتيكمون. شنو غادي نديرو؟ غادي نضربو في الديريفي بارسيال ديال الفوليوم ونقسمو عليه بحال ما درنا والو، تصبح لينا بارابور فوليوم 1 سور في ورديت هذا بارابور فوليوم ودربت وقسمت عليه. هاد الترم غادي يبقى هو زائد هنا غادي نديرو الضرب، تصبح لينا الديريفي بارسيال سكوند هنا غادي نديرو الديريفي عادي، الديريفي بارسيال بارابور فوليوم ديال 1 سور في تساوي لينا موان 1 سور في او كاري، وهاد لي دو تيرم غادي يبقاو. هو حصلنا على الديريفي بارسيال ديال الفا بارابور بريسيون تمبيراتور كونستون. دابا في الجزء الثاني غنديفلوبيو لي كالكول ديال موان ديريفي بارسيال ديال كسي ونشوفو واش غتعطينا نفس العلاقة، نفس الخطوات ديال اللي درنا ديال الديريفي ديال الفا غادي نديروهم بالنسبة لكسي. عندنا موان نخليوه حتى الاخر وندو للطرف الثاني، دابا نديرو غير الديريفي بارسيال ديال كسي باش نبسطو تجينا ساهلة. نعوضو القيمة ديال كسي موان 1 سور في نديرو الاشتقاق ديال موان 1 سور في ونخليو الديريفي ديال كما درنا في الاول، نخليو موان 1 سور في نديرو الاشتقاق ديال هاد الجزء. نفس المشكل غادي يطرى لينا، غادي نضربو في الديريفي ديال الفوليوم ونقسمو عليه بحال اللي ما درنا والو، نفكو هاد التيرم تصبح لينا بارابور فوليوم ديال موان 1 سور في
ديريفي ديال الفوليوم بارابور طومبيراتور، وهاد التيرم غادي يبقى هو هما 1 sur V dérivé second ديال الفوليوم. عندنا الديريفي بارابور او فوليوم ديال موان 1 sur V كتساوي لينا 1 sur V au carré. ديريفي وهاد جوج غادي يبقاو moins 1 sur V dérivé carré وهاد الترم بحال اللي ضربناه في ناقص ديال نفس الترم اللي كنا لقينا في الديريفي بارسيال ديال الالفا، لقينا moins 1 sur V au carré، هنا لقينا بلس و بلس 1 sur V لقينا moins، بحال اللي ضربنا في ناقص. هاد الترم هو هذا، يعني نعوضوه بالديريفي بارسيال ديال الفا بارابور بريسيون كتساوي لينا موان ديريفي بارسيال ديال الفا بارابور بريسيون تمبيراتور كونستون. يعني دونك dérivé partiel ديال كسي بارابور تمبيراتور بريسيون كونستون كتساوي موان ديريفي ديال الفا. خصنا نلقاو موان ديريفي ديال كسي ماشي موان ديريفي بارسيال ديال الفا. نرجعو هاد الناقص من هاد الجهة تصبح لينا dérivé partiel ديال الفا بارابور بريسيون تمبيراتور كونستون كتساوي موان dérivé partiel ديال كسي بارابور تمبيراتور بريسيون كونستون. حنا لقينا العلاقة وحنا مونطرينا العلاقة اللي مطلوبة منا. السؤال الثالث ب montrer que les coefficients thermoélastiques sont liés par la relation alpha est égal P bêta xi. يعني نبينو بلي الالفا كتساوي هاد العلاقة بي بيتا كسي. الطريقة الأولى السؤال الإجابة ديالو كتكون على جوج طرق. الطريقة الأولى نديفلوبيو الكالكول ديال الفا اللي عندنا القيمة ديالو واحد على في في لي دوني، وكذلك بالنسبة لبي بيتا وكسي، ونشوفو واش كاين ليغاليتي ونقولو بلي الفا كتساوي بي بيتا كسي. عندنا الفا واحد على في ديريفي دو فوليوم و تمبيراتور بريسيون كونستون. وهاد العلاقة كنا مونطريناها في السؤال الأول. غادي نخرجو ديريفي بارسي ديال الفوليوم بارابور او تمبيراتور اون فونكسيون ديال موان زان و هاد جوج. خرجت هاد الجوج ديال لي ديريفي برا، و عندنا الفا كتساوي واحد على في هاد التيرم نعوضو خرجت الموان من هاد الجهة ودرت في موان زان سور في.
وهاد العلاقة عندنا الحق نديرو المقلوب. حتى في السؤال الأول كنا مونطرينا العلاقة ديال ديريفي بارسيل ديال بريسيون كيساوي لينا واحد على ديريفي ديال الفوليوم المقلوب ديالو. وهاد الشي اللي غادي نديرو هنا، يعني موان زان سور في، نرجعو هادا الفوق، ديريفي ديال الفوليوم بارابور بريسيون، ديريفي ديال بريسيون بارابور تمبيراتور فوليوم كونستون. هادي هي القيمة ديال ألفا. دابا نشوفو القيمة اللي غادي نحصلو عليها ديال بي بيتا في كسي. بي بيتا كسي كتساوي لينا بي، نعوضو بيتا بالقيمة ديالها كتساوي واحد على بي في الديريفي بارسيل ديال بريسيون بارابور تمبيراتور فوليوم كونستون فوا كسي، كذلك في القيمة ديالو في موان زان سور في في الديريفي ديال الفوليوم بارابور بريسيون تمبيراتور كونستون. عندنا هاد بي غادي يمشي مع هاد بي، تصبح لينا موان، وهاد الموان نخرجوه لهنا، موان ان سور في dérivé ديال بريسيون بارابور تمبيراتور فوليوم كونستون وكنلاحظو بلي لا بي بيتا كسي لقينا نفس النتيجة ديال القيمة ديال ألفا، موان ان سور في ديريفي ديال الفوليوم بارابور بريسيون دي كونستون ديريفي ديال بريسيون بارابور تمبيراتور فوليوم كونستون، نفس النتيجة. إذن ألفا كتساوي بي في بيتا في كسي. الطريقة الثانية دائما عندنا نمونطريو ألفا كتساوي بي في بيتا في كسي، وهاد العلاقة اللي كنا مونطريناها في السؤال الأول نحاولو نستخدمو هاد العلاقة، هاد لي ديريفي بارسيال، باش نوصلو لألفا كتساوي بي في بيتا في كسي، انطلاقا من ألفا و بيتا و كسي. عندنا القيم ديال ألفا و بيتا و كسي في المعطيات اللي غادي تلقاوها في التمرين. نبداو بألفا. ألفا كتساوي، نرجعو في لهاد الطرف، تصبح لينا ألفا في في كتساوي ديريفي ديال الفوليوم بارابور تمبيراتور بي كونستون، و بي بيتا نرجعو هاد بي للطرف الآخر تساوي لينا ديريفي بارسيل ديال بي قرين هاد الترم. وكذلك بالنسبة لكسي نرجعو في لهاد الطرف ناقص في، نرجعو ناقص في كامل، يصبح لينا في تي. درت والو، غير رجعت في لهاد الجهة و بي لهاد الجهة و ناقص في لهاد الجهة. علاش رديت ناقص في مرديتش في؟ لحقاش معنديش هنايا الموان. إذن كنلاحظو هنايا عندنا ديريفي ديال الفوليوم بارابور تمبيراتور كاينة، ولكن ديريفي ديال بريسيون بارابور تمبيراتور عندنا هنايا المقلوب، معندناش بي على تي، عندنا تي على بي. إذن غادي نضربو في المقلوب، يعني واحد على بيتا بي تساوي لينا ديريفي ديال تمبيراتور بارابور بريسيون فوليوم كونستون. وكذلك بالنسبة لموان كسي في عندنا المقلوب، وهنايا عندنا ديريفي ديال بريسيون على الفوليوم، ماشي ديريفي ديال الفوليوم على بريسيون. كذلك نديرو ناقص واحد على كسي في كتساوي لينا
dérivé ديال pression par rapport au volume température constant. دابا نعوضو، عندنا dérivé partiel de pression par rapport au volume température constant كتساوي، نعوضو كل علاقة بالقيمة ديالها. dérivé ديال volume par rapport dérivé ديال pression par rapport au volume هي هادي كتساوي لنا ناقص واحد على كسي في في فوا dérivé ديال volume par rapport au température كتساوي ألفا في في، و dérivé ديال température par rapport au pression هي هادي كتساوي واحد على بيتا في بي، و هادشي نوحدو المقام يساوي لنا ناقص ألفا في في على كسي في في بيتا بي، نختازلو في مع في تولي لنا ناقص ألفا على كسي بيتا بي. و هاد العلاقة اللي كتساوي لنا ناقص واحد نعوضوها بناقص واحد، ناقص واحد ناقص مع ناقص غادي يمشي، غتولي لنا بليك ألفا على كسي بيتا بي يساوي لنا واحد، ومن هنا غادي نخرجو ألفا كتساوي لنا واحد في كسي بيتا بي، يعني كسي في بيتا في بي. ودابا مونطرينا العلاقة المطلوب منا في السؤال.